السلام عليكم. اليوم غادي نعطيكم واحد الخبيزات بعجينه عادية، بالعجينه اللي كنستعملوها حتى في الفوكاتشا، pane عادي. المهم عندي هنايا déjà درت الخبز وعجنته ودابا راه خمار، باش بلا ما نطول عليكم الفيديو. عندي هنايا 600 غرام ديال الفرينة di grano zero، ماشي zéro zéro zéro، farina di grano zero. وعندي في كل 600 غرام كندير 25 غرام ديال الخميره، الا كنت بغيت نخمرها غير ساعة. وإلا كنت بغيت مثلا بغيتي توجديها مع 12 ديال النهار وما تعجنيها ما تكوريها ولا تبغي طيبيها حتى 6 د العشيه، ديري 2 ديال الغرام في 600 غرام ديال الفرينة، 2 غرام ديال الخميره لمدة 6 السوايع. هذه هي الطريقة اللي كنستعملو مثلا في المطبخ اللي كنقراو، يعني 600 غرام 25 غرام ديال الخميره. هادشي اللي كاين. كنديرو 13 غرام ديال الملحة، يعني معلقه صغيرة، وكنديرو معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، وكنعجنو بالماء دافي من طبيعة الحال، وكنخليوها ترتاح. اللي عنده المدة قصيرة راه كيدير غير ساعة، يدير 25 غرام، واللي عنده المدة طويلة بغى يخليهم على خاطرو يدير 2 غرام ولا 3 غرام ديال الخميره. هاد الخبيزات غادي نديروهم صغار، تستعمليهم مثلا كيجيو الضياف، وتستعمليهم حتى في ال goûter وتيجيو زوينين. نديروهم عاديين بال force، ونديروهم بزريعه الكتان وبشويه ديال الزنجلان، كل واحد حسب الاختيار ديالو. غادي نكوروهم ونرجعوا للطريقة ساهله. العجينة كيعرفوها جميع العيالات المغربيات وكاملين، جزائريات تونسيات، ولكن الايطاليات العجينة ما عندهمش معاها، العجينة ما عندهمش معاها. يعني لاحظتها في هذا ال corso اللي كندير، ما كيعرفوش مساكن لا يعجنوا ولا يدوروا الخبزة ديال باش يعجنوها. وصافي هادو هما المقادير اللي كاينين. غادي نكوروا الكويرات بلا ما نقرصوهم بلا حتى حاجة، وغادي نرجعوا كما قلت لكم 600 غرام ديال الفرينة، 25 غرام ديال الخميره، في معلقه ديال الملحة، معلقه ديال زيت العود، ومعلقة ديال السنيده، وكنعجنوا بالماء دافي. يعني عجينه عادية عادية ساهله، غير كيبقى التقديم والطريقة كيفاش كتخمر. تخمر مزيان، كتغطيها بلاستيك، كدهنيها بشوية ديال الزيت العود وكتخمر مزيان، وكنكوروها تاني وما تنقرصوهاش، نكوروها ونخليوها تخمر. دابا ها هما الكويرات ديالنا واجدين، درناهم كل واحد يدير الذوق ديالو. درت انا شوية ديال زريعه الكتان، وحدين بالزنجلان وحدين بلاش. نتوما عارفين هاد الخبيزات كاع اللي تيكون فيهم الزرارع، زريعه الكتان، الحبة السوداء يعني السانوج، الزنجلان، الزريعه العادية ديال عباد الشمس، كاع كيجيو بنان. صافي كورناهم بحال هكا، ما كنقرصوهم ما حتى حاجة، يعني كيجيو بحال ال panini، بحال الهامبرغر، بحال هكذا كيبقاو. وفي هاد اللقطة يعني قبل ما يخمروا كنشدوهم، قبل ما نغطيوهم باش يرجعوا تاني يخمروا ندخلوهم الفران، كنضربوهم بالمقص. يعني حنا كنتقبوهم دابا، ماشي حتى كنبغيو نديرهم في الفران، يعني دابا كنقطعوهم بالمقص. يعني نديرو مثلا X او تشرطوهم بالموس، كل واحد كيفاش كيدير الطريقة تاعتو. يعني نديرو ال X، نديرو غير ضربه وحده كاع الا ما بغيناش نخليوه بحال هكداك، كل واحد يدير يعني الطريقة تاعتو. يعني باش ملي كتخمر بحال هكا كندخلوها للفران بلا ما نبقاو عادا نشرطو فيها. يعني كيكون هنايا دابا في هذا الوقت قبل من الخميره كنضربوهم حنايا بالمقص او بالموس، وعاده كنغطيوهم ونخليهم حتى يخمروا مزيان وندخلوهم للفران. صافي دابا ها هما يا ضربناهم بالمقص من الفوق، وكنديروا عليهم البلاستيك وكنغطيوهم حتى كيخمروا. تحطهم شي بلاصة سخونة او غطيوهم مزيان، اولا كان الفران شاعل من فوقو ولا حدا شي بلاصة سخونة باش يخمروا دغيا، خاصة الا كان دابا في هذا الجو ديال البرد. كنغطيوهم مزيان وكنتسناو عليهم واحد نص ساعة ولا ساعة لارو، كيخمروا مزيان يطلعوا كندخلوهم الفران. ها هو دابا الخبز ديالنا خمر، شفتوا كيفاش تنفخ. يعني ضروري ديروا دوك الكويرات بعاد على بعضياتهم. كنكونوا دايرين الفران تيسخن، وكندير واحد زليفه فيها واحد شوية ديال الماء وشوية ديال زيت العود، ها هي. وكنبدا ندهن من الفوق، كندهنهم كاملين قبل ما ندخلهم للفران، كندهنهم مزيان. عادة كندخلهم للفران، كنديروا شوية ديال الماء وشوية ديال زيت العود وندهنهم كاملين من الفوق. وها هو دابا الخبز ديالنا واجد ملي طاب، خرج من الفران، تيجي زوين منفوخ ومفشفش، هو بالصحة والراحة. شفتوا هذوك الفوق باش كيضربوا بالمقص كيفاش كيجيو زوينين. هاد العجينة نفس العجينة اللي كنديروا بها فوكاتشا، وبالصحه والراحة.